خويا عافاك حسي شوية لهين. بالك فين كحاز وما كحازيتش؟ شنو تبقى لاصق فيا؟ ما عجبك حال خدي طاكسي. انا ديما كنشوفك كدير هاد الفعايل. تدخلي سوق راسك وبركة من هاد التبركيك هذا. سد حسابك وبعد من القصد العيالات المكبوت. هذاك خايل جمع راسك ودير عقلك شوية. اش دير؟ رجع ان شاء الله ورجع دير العصا كماره كي دايرة موسخ ديال الخلا. لا حول ولا قوة الا بالله. واش حصلنا؟ غادي العصا صاحبي. اش نقول لك؟ تخيتي زعما ما تكونش كدير كوارسات. هنينا من الصداع والمشاكل، راه الا سمعك خويا راه يشهر مال امك، تكيف واسكت. Allô؟ Oui. بلاتي هاي بحاجة تلعب معنا عاوتاني. بلاتي ما تجيش تلعب معانا، ما تخليش تلعب معانا الدريات. بعدين لها خليها تلعب معنا. انت مالك؟ انت مالك؟ انت مالك؟ ماما كاع ما بغاو يلعبوا معايا. ما عندك ما دير بهم بنتي. دوز جلسي حتى تصوني الساعة وسيري لقسمك. سيري نوبتي. لا ماشي نوبتك. لا نوبتك. ماشي نوبتك. ماشي نوبتك. صافي صافي. ماشي نوبتك. ايه شاد الصداع. ماشي نوبتك. ماشي نوبتك. ماشي نوبتك. ماشي نوبتك. يلا يلا شاد الصداع هذا. استاذه خديجة، mais qu'est-ce qui se passe ici؟ Rien de grave madame، راكي عارفه البنات باقيين صغار وسن المراهقة وسوء تفاهم. وشكون اللي دار هاد الشيء عاود؟ لمياء وعفاف. عاود نتوما يلا تبعوني البيرو. يلا شوف شوف رئيسكم. يلا شوف. Les inventions du 19e siècle. Ah, ça c'est intéressant. مالك يا بنتي؟ علاش كتبكي؟ ما تنهيش مع بابا. وانا شكون اللي غيعيش معايا؟ باك مشى في حاله، ما بقاش باغي يبقى معانا. فاش يتزوج ولا vivre avec toi. ماشي اجي عندي. اليوم غتجي تنعسي حدايا، t'es d'accord؟ Et tu sais quoi؟ هادشي on le laisse pour demain. Allez. اجي نقول لك بعدا. شنو اللي ما كيعجبكش في الحياة ديالنا انا وياك؟ ما كنبغيش نشوف البلاصة خاوية ديال بابا. Tu n'as qu'à la prendre, toi, la place. على السلامة لاله، فين التعطيله؟ قول غير bonsoir بعدا. وفين بقيتي تا نص الليل؟ فين غنكون؟ كنت خدامه. كاين شي واحد كيصوب الديكور ديالو في نص الليل؟ J'étais en déplacement. En plus ماشي شغلك، علاش كتسولي؟ حنا مفارقين وغنطلقوا.